السلام عليكم ورحمة الله. حصة اليوم غادي نخصوها للشرح ديال لاسين الأولى ديال لا بياس أنتيغون اللي هي لو برولوغ. بطبيعة الحال عندنا الشخصيات اللي سبقنا وتكلمنا عليهم ديال لا بياس أنتيغون. ديكور، ان ديكور نوتر، تخوا بورت سومبلابل. حنا كنعرفو كل مسرحية كيكون ضروري عندها واحد الديكور اللي كتحاول ما يمكن باش توضع المشاهد أو القارئ في صلب الأحداث، يعني من ناحية ديال الزمان من ناحية ديال المكان. هنا كنشوفو أن عندنا واحد الديكور، لو ديكور نوتر يعني محايد، يعني واحد الديكور اللي هو بسيط، والأبواب كتفتح بطبيعة الحال. أو لوفي دو ريدو تو لي بيرسوناج سون اون سين، يعني ترفع الستار، كانوا الشخصيات كاملين على الخشب. il bavard, tricote, joue aux cartes. كيتكلموا، كاين اللي كيخيط وكاين اللي كيلعب الكارطة كما كنقولوا. بطبيعة الحال هاد لا فراز il bavard, tricote, joue aux cartes، هادي سي اون انيميراسيون، داكوغ، باش نحاولوا ما امكن نشرحوا كلشي حتى يعني لي فيغور دو ستيل. لو برولوغ سو ديتاش اي سافونس. اذا البرولوغ بطبيعة الحال غادي يتقدم باش يتكلم. لو برولوغ فوالا، ces personnages vont vous jouer l'histoire d'Antigone. إذا هاد الشخصيات غادي يلعبوا لكم القصة ديال أنتيغون. أنتيغون سي لا بوتيت ماغر كي est assise là-bas et qui ne dit rien. بطبيعة الحال خصنا نفرقوا ما بين الكلمتين. ملي كنقولوا أنتيغون الأولى، ليستواغ دأنتيغون، هنا كنتكلموا على لا بياس، داكوغ، يعني العنوان ديال لا بياس اللي بطبيعة الحال ديالنا. وأنتيغون الثانية هي يعني الشخصية الرئيسية البطلة ديال هاد لا بياس هادي. إذا كيفاش كيوصفها لو برولوغ؟ بأنها تلك الصغيرة الضعيفة، يعني اللي جالسة بوحدها لهيه واللي ما كتكلم مع حتى شي واحد. elle regarde droit devant elle، كتشوف يعني بغرطة. elle pense qu'elle va être Antigone tout à l'heure. بطبيعة الحال عندنا elle pense هذه c'est une répétition، d'accord, c'est une répétition. Qu'elle va être Antigone tout à l'heure, qu'elle va surgir soudain de la maigre jeune fille noiraude et renfermée. هنا بطبيعة الحال إذا لاحظنا كذلك عندنا هنا كال وكال، هذه كذلك سي اون انافور بطبيعة الحال. إذا هنا عندنا في هذا البروسيدي عندنا اون ريبيتيسيون اي اون انافور. إذا كتفكر باش يعني هاد يعني الصغيرة الضعيفة كما وصفها لو برولوغ غادي تتحول من ديك الشابة الصغيرة نواغود، يعني اللي شعرها كحال، غونفيرمي، اللي هي متقوقعة على راسها، ماشي اجتماعية، ما عندها لا أصدقاء لا والو. بطبيعة الحال غادي تتحول، واللي ما كيعرفها حتى شي واحد في العائلة، لأن بحال اللي كنقولوا حنا زايدة ناقصة، غادي تتحول أنها بوحدها غادي تواجه الملك Crayon, d'accord? Se dresser seul en face du monde, seul en face de Crayon, son oncle, qui est le roi. يعني هي الوحيدة اللي غادي تجرأ أنها توقف ضده باش بطبيعة الحال تحقق يعني لوبجيكتيف ديالها اللي غادي نشوفوه دابا. هنا إذا لاحظنا كذلك عندنا se dresser seul en face du monde. seul يعني بوحدها، وبطبيعة الحال ملي كنقولوا لو موند يعني الناس كاملين. إذا هادو جوج ديال الكلمات اللي نورمالمون عندهم واحد يعني المعنى توتافي كونترير، يعني متعاكس. فهادي سي اون انتيتيز، داكوغ. سول او موند، في هاد البروسيدي سو دريسي سول اون فاس دو موند، بحال إذا جاتكم في امتحان مثلا خاصكم تكتبوا لها انتيتيز. Seul en face du monde, seul en face de Crayon, son oncle qui est le roi. كذلك ومثال، هنا عندنا seul و seul، إذا هذه c'est une répétition. seul مع monde antithèse و seul مع seul، هذه c'est une répétition. يعني في هذا البروسيدي عندنا جوج ديال لي فيغور دو ستيل.
Mais il n'y a rien à faire. Elle s'appelle Antigone. Il va falloir qu'elle joue son rôle jusqu'au bout. ما عندها ما دير. هي هاد أنتيغون خصها ضروري تلعب الدور ديالها إلى النهاية مهما كان. Et depuis que ce rideau s'est levé, il sent qu'elle s'éloigne à une vitesse vertigineuse de sa sœur Ismène. ملي ترفع الستار كتحس بأن كاينة واحد المسافة بعيدة اللي كتفرقها مع الأخت ديالها إسمان، يعني لا في الصفات ديالهم ولا في بزاف ديال الحاجات اللي غنشوفو. هنا اون فيتاس فيرتيجينوز، ملي كنقولو فيرتيجينوز يعني بواحد السرعة يعني جد قصوى وخيالية، وهنا فيها واحد المبالغة. إذا هذه سي اون هيبربول، سي اون هيبربول. Qui bavarde et qui rit avec un jeune homme de nous tous, qui sommes là bien tranquilles à la regarder, de nous qui n'avons pas à mourir ce soir. طبيعة الحال هنا كنتكلموا على إسمان اللي يعني كتكلم وكتهضر وكتضحك مع واحد الشاب اللي بطبيعة الحال يعني كيبانوا بأنهم منسجمين، ويعني بزاف ديال النقط مشتركة بيناتهم. Le jeune homme avec qui parle la blonde, la belle, l'heureuse Ismène, c'est Aimant, le fils de Créon. هنا كندوزو للوصف ديال الأخت ديال أنتيغون اللي هي إسمان، موصوفة بأنها لا بلوند يعني شعر أصفر، الجميلة، لا بال، لوغوز سعيدة، وهذه كلها صفات متضادة ومتعاكسة مع الصفات باش توصفت أنتيغون. إذا هذاك الشاب اللي كان مع إسمان كيتكلم معاه إلى آخره هو إيمون، اللي هو الابن ديال الملك كريون والخطيب ديال أنتيغون، لو فيونسي دونتيغون. tout le portait vers إسمان. إذا كل شيء كان بطبيعة الحال كي يدفعوا نحو إسمان. علاش؟ son goût de la danse et des jeux، عندهم نفس يعني إذا بغينا نقولوا النقاط مشتركة كثيرة في الشخصية ديالهم. إذا لا من ناحية ديال الرقص، لا من ناحية اللعب، son goût de bonheur، السعادة، de la réussite، de النجاح، sa sensualité aussi car Ismène est bien plus belle كونتيغون. بطبيعة الحال إسمان أجمل من أنتيغون، فبالتالي هو كان كيدوز وقت كتير مع إسمان وماشي مع أنتيغون في هذيك اللحظة هذيك. Et puis un soir de bal où il n'avait dansé qu'avec إسمان، واحد الحفلة راقصة اللي كان بطبيعة الحال كيرقص فقط مع إسمان. هنا ديجا عاود كنشوفوها عندنا هاد القضية ديال ان سوار، هذه عاود سيتون ريبيتيسيون. وهنا كذلك. وإسمان avait été éblouissante dans sa nouvelle robe. إسمان كانت بطبيعة الحال في ديك الليلة يعني في واحد الحلة رائعة جدا. éblouissante هذا واحد الادجيكتيف اللي بطبيعة الحال كيعني واحد الصفة اللي هي مبالغة، ملي كنقولوا رائعة، قمة الروعة إلى آخره، متألقة جدا، هذه c'est une hyperbole. Il a été trouvé Antigone qui rêvait dans un coin, comme en ce moment ses bras entourant ses genoux, et il lui a demandé d'être sa femme. طبيعة الحال جبر أنتيغون اللي هي كتفكر في الزاوية بوحدها، وبطبيعة الحال غادي يطلب منها الزواج. Personne n'a jamais compris pourquoi، حتى شي واحد ما كان كيعرف علاش غادي يطلب من أنتيغون الزواج وغادي يخلي بطبيعة الحال إسمان اللي هو منسجم معها. Antigone a levé son étonnement, ses yeux graves sur lui et lui a dit oui avec un petit sourire triste. هنا بطبيعة الحال كان واحد المفاجأة عند أنتيغون أنه غادي يجي يطلب منا إيمون الزواج، ولكن غادي تقبل. كذلك ومثال شوفوا معايا هنا عندنا سوغير تريست، كيفاش دايرة هاد الابتسامة اللي هي حزينة. إذا هادو جوج ديال الأوصاف متعاكسة، الابتسامة مع الحزن. داكوغ، هنا كنسميوها اوكزيمور. داكوغ، هادي سي اون فيغور دو ستيل كي سابيل اوكزيمور. علاش؟ لأن عندنا جوج ديال الصفات اللي هما متعاكسين جاو لاصقين، سو سون سويفي، ماشي بحال انتيتيز كيكونوا مفروقين بكلمات أخرى. داكوغ، هادو جاو مورا بعضياتهم، جاو حدا بعضياتهم، لاصقين في بعضياتهم، جوج ديال الصفات متعاكسة لاصقين في بعضياتهم، كنقولوا اوكزيمور. L'orchestre attaquait une nouvelle danse. Ismène riait aux éclats. بطبيعة الحال الأوركستر بدات
يعني كتغني واحد الرقصة أخرى، وهنا اسمان كانت كتضحك بجد بزاف. أوزيكلا، غيي أوزيكلا كذلك، هذه سي اون ايبربول، لأن فيها واحد المبالغة كبيرة، كانت كتضحك بجد. Là-bas, au milieu des autres garçons, et voilà maintenant, lui, il allait être le mari d'Antigone. إذا كانوا بزاف ديال الشباب بطبيعة الحال في ديك الحفل، وهو كان كيتصور بأنه فوالا غادي يكون هو الزوج ديال أنتيغون. Il ne savait pas qu'il ne devait jamais exister de mari d'Antigone sur cette terre et que ce titre princier lui donnait seulement le droit de mourir. ما كانش كيعرف بأن أنتيغون راه ما مكتبلاش تزوج، وما غاديش تزوج، وما عندهاش يعني في فوالا في المصير ديالها انها غادي تزوج، فبالتالي بطبيعه الحال هذاك اللقب الاميري ديالها ما غادي يحقق لها غير الموت. Cet homme robuste aux cheveux blancs qui médite là près de son page c'est Créon. هنا البرولوج كيدوز من الوصف ديال شخصيه اخرى اللي هي كريون الملك، كيفاش موصوب انه قوي، عنده شعره ابيض لانه بطبيعه الحال اولا كنقولوا حنا شعره شايب. près de son page هذا المساعد ديالو، لو باج هو المساعد ديال كريون. Il a des rides، يعني عنده تجاعيد في وجهه. Il est fatigué، تعبان. Il joue au jeu difficile de conduire les hommes، إذا عنده المسؤولية بطبيعة الحال ديال أنه يقود الناس بحكم أنه ملك. Avant du temps d'Oedipe، بطبيعة الحال أوديب هو الأب ديال أنتيغون وإسمان، اللي كان ملك قبل ما يكون كريون ملك، وكان واحد الملك بطبيعة الحال اللي محبوب بزاف من طرف الشعب ديالو إلى آخره. في الوقت اللي كان أوديب ملك كان كريون il n'était que le premier personnage de la cour، هذا هو المنصب ديالو، ما كانش عنده واحد المنصب اللي هو كبير. il aimait la musique les belles reliures les langues flâneries chez les petits antiquaires de Thèbes. في ذيك الوقت ملي كان أوديب ملك كان كريون كيبغي الموسيقى، التغليف ديال الكتب، القيام ببعض النزهات، وكيمشي يزور لي زونتيكير هذوك اللي كيبيعوا ديك لي زوبجي القدام. داكوغ، بطبيعة الحال هذه كاملة. il aimait la musique les belles reliures les langues flâneries. D'accord, هذه c'est une énumération. Mais Oedipe et ses fils sont morts. Il a laissé ses livres, ses objets, il a retroussé ses manches et il a pris leur place. ملي مات أوديب والأبناء ديالو بجوج اللي ماتوا في ديك الحرب اللي كانت بيناتهم كما غنشوفوا دابا شويه، تما بطبيعة الحال هو كريون سمح في الكتب ديالو، سمح في لي زوبجي ديالو كاملين، وشمر على السواعد ديالو باش يولي هو الملك ويسيطر على الحكم. Quelquefois, le soir, il est fatigué et il se demande s'il n'est pas vain de conduire les hommes. بعض المرات بالليل كيتعب بزاف وكيقول هاد المسألة ديال أنه نقود واحد الشعب ونولي ملك، هذه واحد المسألة صعيبة بزاف. Si cela n'est pas un office sordide qu'on doit laisser d'autres plus frustes. كيتساءل مع نفسه كيقول إذا هذا واحد المهمة اللي هي حقيرة باش بطبيعة الحال نخليوها الناس آخرين اللي هما بطبيعة الحال يعني ما عندهمش كما كنقولوا حنا الأحاسيس وما عندهمش القلب، ما كيرحموش. Et puis au matin, des problèmes précis se posent qu'il faut résoudre et il se lève tranquille comme un ouvrier au seuil de sa journée. إذا بطبيعة الحال كينعس كينوض في الصباح كيلقى نفس الشيء عاود مشاكل أخرى اللي خصو يحلها. Comme un ouvrier au seuil de sa journée. هذه c'est une comparaison. La vieille dame qui tricote à côté de la nourrice qui a élevé les deux petites, c'est Eurydice, la femme de Créon. هنا كندوزو عاود شخصية أخرى اللي هي أوريديس اللي هي الزوجة ديال كريون اللي بطبيعة الحال كتخيط. Il tricotera pendant toute la tragédie jusqu'à ce que son tour vienne de se lever et de mourir. بطبيعة الحال الدور ديالها هو غادي تكون غير كتخيط حتى يجيها واحد الخبر وغادي تنوض تموت. Elle est bonne, digne, aimante. هذه عاود c'est une énumération. مزيانة، متواضعة، كريمة، وكذلك كتبغي الناس. Elle ne lui est d'aucun secours، ما يقدرش يساعدها شي واحد. Créon est seul هي كذلك هذه c'est une répétition. إذا Créon غادي يبقى بوحدو. Seul avec son petit page qui est trop petit et qui ne peut rien non plus pour lui. بطبيعة الحال المساعد ديالو ما غيقدر يعمل له حتى شي حاجة وغادي يبقى بوحدو. Ce garçon pâle là-bas au fond qui rêve adossé au mur solitaire c'est le messager.
هنا كندوزو لشخصية أخرى اللي هي لو ميساجي، اللي هي واحد يعني الطفل اللي هو بطبيعة الحال بوحدو. سي لوي كي فياندغا انونسي لا مور ديمون tout à l'heure، هو اللي غادي يجي ويعلن على الموت ديال ايمون. C'est pour cela qu'il n'a pas envie de bavarder ni de se mêler aux autres, il sait déjà. إذا لو ميساجي كيعرف ديجا بأنه مسبقا بأنه ايمون غادي يموت. Enfin les trois hommes rougeaux qui jouent aux cartes, leur chapeau sur la nuque, ce sont les gardes. هنا كندوزو لشخصيات أخرى اللي هي الحرس. D'accord. Ce ne sont pas de mauvais bougres, ils ont des femmes, des enfants et des petits ennemis comme tout le monde. هذه عاود c'est une énumération. إذا هاد الحراس حتى هما مزوجين، عندهم أطفال وعندهم بطبيعة الحال مشاكل إلى آخره. Mais ils vous empoigneront les accusés le plus tranquillement du monde tout à l'heure. Mais بطبيعة الحال نزيدو نكملو. Ils sont l'ail, le cuir et le vin rouge et ils sont dépourvus de toute imagination. إذا هاد الحراس اللي هما ناس عاديين بحال الناس كاملين، عندهم أطفال ومزوجين إلى آخره، كاين واحد المشكل لأن مي كتعني لوبوزيسيون، يعني التضاد. غتجي واحد الفكرة مضادة للأولية، هي أنه هاد الناس هادوما ما كي رغم أنهم كيحسوا مثلا ملي كياكلوا ملي كيشربوا ملي كيلبسوا إلى آخره، إلا أنهم ما كيقدروش يخمموا ويفكروا ويتخيلوا شي حاجة. دائما كيشوفوا غير داكشي اللي هو يعني ساهل، اللي هو يعني تطلب منهم، ما كيجتهدوش. Ce sont les auxiliaires toujours innocents et toujours satisfaits d'eux-mêmes de la justice. إذا هما المساعدين اللي كيطبقوا دائما الأمور اللي كتطلب منهم من أجل تحقيق العدالة. Pour le moment jusqu'à ce que qu'un nouveau chef de Thèbes dûment mandaté leur ordonne de l'arrêter à son tour. Ce sont les auxiliaires de la justice de Créon. إذا لو برولوغ كيوصفون بأنهم هما المساعدين ديال العدالة ديال الملك كريون. Et maintenant que vous les connaissez tous, ils vont pouvoir vous jouer leur histoire. إذا دابا بعد تقديم ديال البرولوغ ديال الشخصيات كاملين غادي يبداو يلعبوا هاد القصة. Elle commence au moment où les deux fils d'Œdipe, Étiocle et Polynice, qui devaient régner sur Thèbes, un an chacun à tour de rôle. هنا بطبيعة الحال ملي توفى أوديب كما قلنا اللي كان الأب اللي هو الأب ديال أنتيغون اللي كان ملك، كان عنده جوج ديال الأبناء، كان عنده جوج ديال البنات كما قلنا أنتيغون وإسمين، وكان عنده جوج ديال الأبناء ذكور اللي هو إتيوكل وبولينيس. إتيوكل هو الأكبر وبولينيس هو الابن الأصغر. كانوا اتفقوا بعد ما توفى الأب ديالهم أوديب بأنهم غادي يحكموا ديك المنطقة اللي سميتها طيب عام بعام. العام الأول غادي يحكم إتيوكل والعام الثاني غادي يتسلم الحكم بولينيس. Se sont battus, se sont entretués sous les murs de la ville. مع كامل الأسف غيقتلوا بعضياتهم. Étiocle l'aîné, au terme de la première année de pouvoir, ayant refusé de céder la place à son frère. كما قلنا إتيوكل اللي هو الابن الأكبر حكم السنة الأولى، ولكن مع كامل الأسف رفض باش يعطي الأخ ديالو بولينيس باش يحكم السنة الثانية. Sept grands princes étrangers que Polynice avait gagnés à sa cause ont été défaits devant les 7 portes de Thèbes. هنا بولينيس استعان بالمساعدة ديال بعض الأمراء الأوروبيين، يعني استعان بقوة خارجية باش يتحارب ضد الأخ ديالو طيب، الأخ ديالو عفوا إتيوكل، وبطبيعة الحال غادي يموتوا كاملين في هذه الحرب هذه. Maintenant la ville est sauvée, les deux frères ennemis sont morts et Créon le roi a ordonné. طبيعة الحال هنا خصنا نلاحظوا هذه القضية أنه فغيغ انمي، هذه كذلك سيتون فيغور دو ستيل. علاش؟ لأن إخوة الأعداء، وهذه جوج الصفات اللي ما نورمالمون متعاكسين. الإخوة بطبيعة الحال يمكن في الدنيا كاين شي إخوة أعداء كنعرفوهم، ولكن هذه واحد الحالة استثنائية وخاصة وغير عادية. إذا فغيغ انمي هذه كذلك سيتون أوكزيمور. إذا Créon le roi a ordonné qu'à Étiocle, le bon frère, il serait fait d'imposantes funérailles, mais que Polynice le vaurien, le révolté, le voyeux serait laissé sans pleurs et sans sépulture. هنا بطبيعة الحال ملي ماتوا هاد الأبناء ديال أوديب باتوا بجوج، كريون أمر باش تعمل مراسم ديال الجنازة على أعلى مستوى بالنسبة لإتيوكل اللي هو الابن الأكبر ديال أوديب، بينما بولينيس غادي تبقى الجثة ديالو بطبيعة الحال ما غتدفنش. هذه لو فورغيان لو ريفولتي لو فويو صفات بطبيعة الحال اللي هي سلبية،
هذه سي اون انيميراسيون، يعني المتمرد، المستهتر. غتبقى الجثة ديالو كما قلنا عرضة بطبيعة الحال للطيور ولا للحيوانات يعني. Quiconque osera lui rendre les devoirs funèbres sera impitoyablement puni de mort. إذا أي واحد غيخرق هذا الأمر ديال الكريون وغادي يبغي يدفن الجثة ديال بولينيس غادي يتحكم عليه بالإعدام. Pendant que le prologue parlait, les personnages sont sortis un à un. Le prologue disparaît aussi, l'éclairage s'est modifié sur la scène. C'est maintenant une orgue grise et livide dans une maison qui dort. بطبيعة الحال غادي يتبدل الإضاءة لأن غادي ندخلوا في مشهد آخر. غادي يعني تعطي واحد الانطباع ديال أنه الصباح بكري بحال الفجر. Antigone entrouvre la porte et rentre de l'extérieur sur la pointe de ses pieds nus, ses souliers à la main. Il reste un instant immobile à écouter. هنا بطبيعة الحال أنتيغون غادي تدخل شادة الحذاء ديالها في يدها وكتمشي على يعني الأصابع ديال الرجل ديالها باش ما يشوفها حتى شي واحد وما يسمعها حتى شي واحد. داخلها متخفية ولا نوغي سيرجي بطبيعة الحال غادي تشوفها المربية وغادي يعني تصرخ. إذا هنا كيسالي لا سين ديال البرولوج. إذا عجبك هذا الفيديو ما تنساش تشترك في القناة باش دائما يوصلك بطبيعة الحال تفعل الجرس باش يوصلك الجديد ديال القناة، واضغط على زر إعجاب، وأي كومنتير أي سؤال مرحبا غادي نجاوب عليهم كاملين، وبالتوفيق.